الناس بتصلي بسرعه جدا، عارف لو بيدوا مخالفات على السرعه في الصلاه نص الناس تسحب منها الرخص، ما عادش هصلي. الناس بتصلي بسرعه جدا زي او ما يصليش، ويصلي يخرج عنده توتر اكتر ما كان بيصلي. طب بتصلي ليه؟ طب بتصلي ليه؟ طب بتصلي تواصل مع الله سبحانه وتعالى، او بتقول الله اكبر بتعنيها فعلا الله اكبر، انت بين ايدين الله سبحانه وتعالى بتزق كل شيء، مش حاجه تستاهل خلاص.